Bonsoir كيفكن. On va continuer chapitre génétique bactérienne. نحنا déjà بلشنا بترانسفورماسيون بكتيريا. اوكي، شو هي الجينيتيك بكتيريان؟ كلمة جينيتيك بكتيريان هي السيانس تبع الفارياسيون جينيتيك، يعني نحنا عم ندرس الفارياسيون جينيتيك. Déjà نحنا on connaît que les bactéries se reproduisent par sessiparité. Mais il y a des processus d'adaptation à l'environnement. Ok, هول البروسيسوس fait intervenir un échange d'ADN. اوكي، لكن تقدر هيدي البكتيريا تتأقلم مع المحيط تبعها، عم تضطر تعمل تبادل للجينات تبعها. اوكي، الانفورماسيون جينيتيك تبعها. نحن وقتها ندرس جينيتيك بكتيريان وهيدا ترانسفير للADN، منكون عم ندرس 3 طرق تعملهم البكتيريا مثل ما شايفين بالصورة قدامكم. اوكي، اول طريقة نحن درسناها قبل هي الترانسفورماسيون. اوكي، هون مثل ما شايفين عندي بكتيريا ريسبتريس ال absorbe l'ADN extérieur مثلا من بكتيريا ماتت حدا. اوكي، elle absorbe par recombinaison معينة عم بيصير في incorporation لهيدا l'ADN absorbé بالكروموزوم سيركولير تبعه. اوكي، تاني ميثود يلي نحن اليوم عم حندرسها مع بعض هي الكونجوغيزون. اوكي، بدي تطلعوا لي منيح. نحن هوني بالنص عنا السيلول دوناتريس qui va donner l'ADN. في عندي بالكونجوغيزون إذا ملاحظين في كونتاكت ديريكت بين السيلول دوناتريس والريسبتريس. هون ما كان في كونتاكت ديريكت. اوكي، هون عم بيكون في عندي كونتاكت ديريكت. في عندي بون سيتوبلازميك معمول بين الاثنين. هلا بهيدا الفيديو حندرس مع بعض كيف بنعمل هيدا البون وليش في قادرين يعملوا. اوكي، بس كمان اذا بنلاحظ في عنا هون شغلتين، في هون كونجوغيزون وهون كونجوغيزون. هون صار في ترانسفير للبلازميد، هلا حندرسه بعد شوي. بعد هون صار في ترانسفير لفراغمون من الADN سيركولير تبع هيدي السيلول دونور. وثالث طريقة هي الترانسدكسيون يلي عم نستعمل فيها الفيروس. الفيروس هو عم بيكون فيكتور، وسيلة نقل لهيدا الفراغمون دو جينوم بينه وبين السيلول دوناتريس والسيلول ريسبتريس. اللي عنده تساؤل أم سؤال عن هيدي الصورة بدكم تحكوني اعملوا معروف. بدنا نراجع مع بعض شو هو الADN. الADN تبع البكتيري هو ADN سيركولير مثل ما شايفين قدامكم. اوكي، نحن البكتيري مثل الانسان بتعمل ريبليكاسيون. هيدي الريبليكاسيون بتخلي يكون عندي ADN واحد بيصير عندي 2 كوبي ايدنتيك. عطول الريبليكاسيون في عندها اوريجين بتبلش منه. هيدا الاوريجين اسمه اوريسي مثل ما شايفين هون. تتميز هيدي الريبليكاسيون انها بي ديريكسيونيل. كيف بي ديريكسيونيل؟ عم بتصير باثنين ديريكسيون، اليمين والشمال. اوكي، لكن نرجع منعيد مع بعض 3 اشياء مهمين. الADN تبع البكتيري هو ADN سيركولير. اوكي، الريبليكاسيون بتبلش من اوريجين فيكس مش من وين ما كان اسمه اوريسي، مش مثل عند الانسان بتبلش من كذا اوريجين. عندي اوريجين واحد بتبلش منه. وهيدي الريبليكاسيون بي ديريكسيونيل، ومثل ما في عندي سيت كرمال تبلش منه في عندي سيت دو تيرمينيزون تخلص في ريبليكاسيون. في عندي يا شباب 2 تيب دو بكتيري. اوكي، في عندي تيب دو بكتيري سوفاج وعندي تيب ميتون. السوفاج بنقلن بروتوتروف. ليش بنقلن بروتوتروف؟
لأنه هولي قادرين يعملوا كولوني، يعني قادرين يعملوا ملتبليكاسيون بميليو مينيمال. ميليو مينيمال مينيموم هو ميليو بقلبه فيه مينيموم حاجات، في ميليو كي نو كونتيان كو دي، يعني ما في مؤلف إلا من سيل أورجانيك ملوحات و اون سورس دو كربون بور لينيرجي، بدي سورس دو كربون واحد كرمال الانرجي وماء. اوكي مدى اذا انا عندي يا شباب تيب ميتون قادر دغري اعرفهم، منقلن اول شي هني اوكزوتروف. ليش قادر انا اعرفهم؟ لانه هولي كل بكتيري ميتون بتعيش بمحل بدو سورس دو كربون سبيسيفيك. اوكي مثلا بهيدا التابلو قدامنا اذا بتكون مثلا لاك نيجاتيف، هيدا يعني انه هيدي البكتيري ما بقدر حط لها انا لاكتوز لتعيش، cannot utilize lactose as a carbon source، يعني ما بتقدر تستعمل الكربون ك سورس دينرجي. اوكي ذات الشيء اذا مثلا قال نيجاتيف، يعني اذا بحط هيدي البكتيري بميليو في جلاكتوز وسيل اورجانيك ومي ما حتقدر تعيش، لانه هي ما بتقدر تستعمل الجلاكتوز. مثلا اذا في مثلا محطوط بيو نيجاتيف، هيدا يعني انه هيدي البكتيري عايزه نحط لها بيوتين على المليون مينيموم لتقدر تعيش. اكيد هيدا التابلو منه للحفظ. اوكي دو بلو لازم نعرف انه les organismes de type sauvage هني sensibles à certains inhibiteurs. احنا بنعرف الانهبيتور يعني بنقصد فيهم الانتيبيوتيك. التيب سوفاج هني sensible على streptomycin. اوكي يعني اذا بعطيهم streptomycin حيموتوا، ما حيقدروا يعملوا ملتيبليكاسيون. مدى الميتون هني عادة ريزيستان وقادرين يعملوا performer des colonies malgré la présence du streptomycin يلي هي substance inhibitrice. بتمنى منكم ترجعوا تقروا المقطع كله، وبكل بارتي ما فهمتوا شي لازم ترجعوا تسألوني. conjugaison بهيدي الصورة، هيدي صورة حقيقية لاثنين بكتيريا عم يعملوا processus de conjugaison. اوكي هيدا البروسيسوس كتير مهم لانه nécessite un contact physique entre les deux bactéries. اذا مثل ما عم نشوف قدامنا هون في كونتاكت بين هالبكتيري وهالبكتيري، بين الدوناتريس وبين الريسبتريس. اوكي وعم بيصير في ترانسفير d'ADN من بكتيريا للتاني، وهيدا ترانسفير عطول عم بيكون ابارتير دون سيكونس سبيسيفيك يلي هي اوريجين دو ترانسفير، حندرسها اون ديتاي بعد شوي. اوكي بالكونجوغيزون عم بيكون في عندي ترانسفير اوريزونتال بين السيلول دوناتريس وريسبتريس. هيدا الترانسفير عم بيكون سبب بالديفرسيتي بكتيريان، يعني بالتنوع تبع البكتيريا. هيدا بخلي يصير عندي كذا نوع ايكولاي. اوكي وبيساهم اهم شيء بالاوغمونتاسيون لا ريزيستانس اوز انتيبيوتيك، يعني قدرة البكتيريا انها تعمل كونجيغيزون عم بيخلي البكتيريا يكتسبوا قدرة انه يكونوا ريزيستان على الانتيبيوتيك، وبيساعد كمان بالبروباغاسيون للفاكتور دو فيرولانس يلي بيخليهم يصيروا مثل ما بيقولوا اشر. مين اكتشف هيدا البروسيسوس؟ مثل ما شايفين قدامكم هو جورج بيدل وادوارد تاتون. اوكي شو اكتشفوا؟ اكتشفوا انه اذا انا بحط اثنين سوج بكتيريين بس اوكزوتروف، اوكزوتروف يعني كل وحده ما بتقدر تعيش الا اذا حطيتها بمليون محدد. اوكي ابري كوكولتور يعني ازرعهم مع بعض، بيصير في كروازمون بكتيريان. elle va donner des recombinants prototrophes capables de pousser sur une boîte de milieu minimum contrairement aux souches parentales. اوكي هلا لتفهموا هيدي الكونسبت حنشوفها بهالاكسبيرينس قدامي. شو اجى عميل
هون عندي تيوب اون يو، حط هون سترين يعني بكتيري سوش وهون بي. اوكي، وفي بيناتهم فلتر خفيف. بهون ميثيونين نيجاتيف، بيوتين نيجاتيف، تريونين بوزيتيف، ليسين بوزيتيف، بلا بلا. والسترين بي يعني السوش بي هي ميثيونين بوزيتيف، عكس هاي بيوتين بوزيتيف، تريونين نيجاتيف، ليسين نيجاتيف. و منلهم ميكستور لهول الروج لهول البلو، زرعناهم مع بعض. ليك وقت حطينا الآلة وحدة، حطيناها بمليون مينيموم، ما طلع عندي كولوني. هيدي حطيتها بمليون مينيموم، يعني لا فيها لا ميثيونين لا بيوتين، ما فيها شي. وهون بس مثلها بمليون مينيموم معي شي. بس وقتها حطيت الآ مع البي، اوكي، ورجعت زرعتهم بقلب البواد دو بتري، لقيت في كولوني جداد عيشوا. بس مين هن هول الكولوني؟ طلعوا كولوني ميثيونين بوزيتيف، بيوتين بوزيتيف، تريونين بوزيتيف، ليسين بوزيتيف، وهيدي بوزيتيف نسي اسمها. اوكي، بدنا نشوف انه صار في اخذين كاركتير من الأ وكاركتير من البي، يعني اكيد صار في ترانسفير لانفورماسيون جينيتيك. كيف؟ بعدين رجعوا اكتشفوا انه بار كونجوغيزون في صار في بون سيتوبلازميك ونقلوا الأدي ان من محل لمحل. اوكي، فاكتور اف هو اهم شيء نحن بدنا ندرسه، هو هيدا البلازميد سيركولير يلي سوري هون عم بتشوفوه بهيدي الصورة. اوكي، شو هو الفاكتور اف؟ هو فاكتور دو فيرتيليتي، يعني الخصوبة. اوكي، هو بلازميد بنعتبره نحن عادة كبير، يتميز انه قادر يعمل كنترول للبروبر ريبليكاسيون، يعني هو بيحدد الريبليكاسيون تبعه، هو بيحدد كم كوبي قادر يعمل، الريبارتيسيون دي كوبي والترانسفير دي كوبي. اوكي، هيدا الادي ان سيركولير، هيدا بنسميه فاكتور دو فيرتيليتي. شو بيخلي يعمل؟ Il permet le transfert des gènes d'une bactérie portant ce facteur à une autre bactérie dépourvue de ce facteur par conjugaison. يعني السلول اللي عندها الفاكتور اف هي يا شباب السلول دوناتريس. اوكي، هلا بعد شوي حنعرف ليش. اوكي، لكن السلول اللي عندها الفاكتور اف يعني عندها هذا البلازميد سيركولير يلي هو الفاكتور دو فيرتيليتي، وهي اللي قادرة تنقل الجين تبعها من السلول اللي عندها هذا الفاكتور لسلول ما عندها هذا الفاكتور. اوكي، وهذا الفاكتور اف محمول على ابيزوم اف. اوكي، شو بيحتوي هذا الابيزوم؟ بيحتوي على جين دو فيرتيليتي، بيحتوي على جين بخلي يصير في عندي اتابليسمون للبون سيتوبلازميك اللي شفناه بين السلول بين الاثنين بكتيري، ولا الترانسفير انفكتيو دون كوبي ا اون اوتر بكتيري. لكن عندي البلازميد حامل فاكتور دو فيرتيليتي. هيدا البلازميد بيحمل كذا جين، الجين دو فيرتيليتي الجين يلي خاصة بالعمل البون سيتوبلازميك وبين الترانسفير للكوبي تبعه وبينه وبين البكتيريا ريسبتورز. هلا بنشوفهم بالصورة مع بعض. مين هن الثلاث جين يلي حاملون؟ حنرجع نعيدهم. في عنا جروب دو جين يلي هي qui code pour la synthèse des pilis sexuels يلي هي البرولونجمون سيتوبلازميك، ou des gènes qui codent pour des protéines qui empêchent l'attachement des pilis sexuels, ou des gènes qui permettent la synthèse et le transfert de l'ADN. بدي تقروا هول على مهلكم. اوكي، وكل هول الانفورماسيون لازم تمركوها براسكم. هون يا شباب محطوط حطيت لكم صورة الفرق بين فاكتور اف بوزيتيف و اف نيجاتيف. اف بوزيتيف يعني عندها الفاكتور دو فيرتيليتي، الاف نيجاتيف ما عندها الفاكتور دو فيرتيليتي. البكتيريا اللي عندها فاكتور دو فيرتيليتي مثل ما شايفين قدامكم هون بالصورة عندها بيلي، هولي بنسميهم دي بيلي سكسويال، هن اللي حيخلوها تقدر تعمل كونجوغيزون مع بكتيريا تانية اف نيجاتيف. مثل ما هون شايفين هيدي السلول، هيدي البكتيريا سوري
هي F نيجاتيف. ليش؟ لأنه ما عندها البيلي سكسويل. لو عندها البلاسميد يلي حامل الفاكتور دو فيرتيليتي يعني أكيد حامل الجين كي كود pour les بيلي سكسويل. بهيدي الحالة ما عندها إياها، ما عندها بيلي سكسويل. أوكي، كيف بتصير الكونجوجيزم؟ عم بتشوفوا بالصورة حتكون عنا هون بكتيري دوناتريس يلي هي F بوزيتيف، يعني عندها الفاكتور دو فيرتيليتي مثل ما شايفينه هون هيدا البلاسميد سيركولار، في حين هون هيدي البكتيري هي F نيجاتيف ما عندها هيدا بلاسميد. L'amarrage entre bactéries donatrices et une bactérie réceptrice F négatif réalisé grâce au pili sexuel. هولي هن البيلي سكسويل. اوكي، شو بده يصير؟ هيدي ال F positif elle va créer un pont, une jonction وصلة بين البكتيري F positif والبكتيري F négatif. هيدي الوصلة يلي حتخلي يصير في ترانسفير. لكن هيدي البكتيري F positif عندها دي بيلي سكسويل، هولي البيلي سكسويل حيساعدوها تقرب من البكتيري F نيجاتيف وتعمل بيناتهم مثل ما شايفين هون بون، جسر. اوكي، le transfert débute au site appelé origine de transfert. اوكي، شايفين هون هيدا البلاسميد، شفتوا كيف فتح؟ اوكي، عندي origine de transfert للنقل. شو بيصير؟ في ouverture لهيدا البلاسميد، بتشوفوا هون كان بيكاتينير، هون شو صار؟ مونو كاتينير، وصار ديرولي، فتحته بطل سيركولير. البارتي مونو كاتينير مش البارتي بيكاتينير، المونو كاتينير pénètre dans la bactérie réceptrice، فاتت على قلب البكتيريا ريسبتريس اللي هي F نيجاتيف. كيف فاتت؟ استعملت البون. اوكي، puis le brin complémentaire إذا بلشتوا تشوفوا هون ببلش يصير في ريبليكاسيون وهون ببلش يصير في ريبليكاسيون. اوكي، لكن après l'ouverture monobrin du plasmide au site orité, un brin d'ADN monocaténaire déroulé pénètre dans la bactérie réceptrice, puis le brin complémentaire est synthétisé aussi bien chez la bactérie donatrice que chez la bactérie réceptrice. كما هيك هون بيصير عندي ريبليكاسيون، وهون صار عندي ريبليكاسيون، صار عندي 2 كوبي، بدل ما يكونوا 2 كوبي موجودين بهاي السيلول صار كوبي هون وكوبي هون. اوكي، finalement le facteur F persiste chez la bactérie donatrice و chez la bactérie réceptrice. فشو بيصيروا؟ بلشنا ب F positif F negatif، انتهينا صاروا اثنيناتهم F positif. اوكي، في عنا بكتيريا مسمين HFR يلي هن بكتيريا haute fréquence de recombinaison. شو عم بيصير؟ بدنا نطلع قدامنا بهيدي الصورة. أنا عندي بكتيريا F positif. شو اللي صار يا شباب؟ ما هون عندي البلاسميد ليبر، هون عندي الكروموزوم بكتيريان. شو صار لسبب معين؟ صار في عندي ريكومبينيزون. اوكي، هيدي الريكومبينيزون خلت يصير في انكوربوراسيون لهيدا الADN دو بلاسميد بقلب الADN تبع الكروموزوم بكتيريان. اوكي، فبيصير عندي ما يسمى بكتيريا HFR يعني à haute fréquence de recombinaison. هلا حنقرا المكتوب هون مع بعض. Chez certains bactéries F positif, le facteur F peut s'intégrer par recombinaison homologue avec le chromosome bactérien. مثل ما شرحت لكم في هذا ال F positif في يصير في recombinaison بين البلاسميد والكروموزوم بكتيريان. هيدي الانتجراسيون peut se faire dans plusieurs sites. يعني أنا في يجي يعمل انتجراسيون هون ويعمل انتجراسيون هون ويعمل انتجراسيون هون أم هون. في عندي كذا محل في يعمل فيها انتجراسيون. Les cellules obtenues pourront entrer en contact lors d'une autre conjugaison avec des cellules F négatives. ترجع هاي فيها تعمل conjugaison مع غير سيلول وفيها تكون F نيجاتيف. هلا حنشوف بالصورة مع بعد شوي. Et transférer selon une polarité معينة وحتنقل ببولاريتي معينة
certains gènes du chromosome bactérien. يعني وقتها هيدي تدقر ب F نيجاتيف تاني وتعمل كونجوجيزون معها، محتمل نقلها شوية جينات منها، وأيام حسب الكونتاكت قديه بضل. أكيد كل ما الكونتاكت بين هولي الاثنين بكتيريا يطول أكتر، فيها تكون بارتي أكبر من الجينات تنتقل. أوكي، تقريبا بدها ساعتين لتقدر تنتقل كليا. Ces cellules responsables du transfert polarisé بنسميهم HFR. أوكي. En fonction du site d'intégration et d'orientation, plusieurs souches HFR différentes peuvent être obtenues. يعني أنا في يكون عندي هال F positive، بس حسب هيدي وين بتعمل انتجراسيون فيها تعطيني plusieurs HFR. أوكي، لكن حنرجع نعيد مع بعض. شو هي البكتيريا HFR؟ هي بكتيريا F positive، بس شو صار فيها؟ صار في incorporation للبلاسميد بالكروموزوم تبعها. La position d'un gène sur le chromosome conditionne sa fréquence de recombinaison. يعني وين كان مثل ما شايفينهم، مثل ما قلنا في يكون عندي plusieurs types de recombinaison ب plusieurs sites، حسب وين هي موجودة بدها تحدد لي الفريكونس تبع هيدي الريكومبينيزون. اوكي، السيلول يلي qui ont participé au transfert et qui contient des marqueurs de gènes de la cellule HFR donatrice sont appelés exoconjugons. شو يعني حنشوفها هلا بالصورة مع بعض شوي، لأنه هيك شوي المعلومات إذا تفكروا فيهم شوي صعبين. أنا إذا عندي سيلول HFR رجعت عملت كونجيجيزون مع السيلول F نيجاتيف، البكتيريا الجديدة حتطلع بنسميها exoconjugons. هنشوف مع بعض. هون عندي HFR، ليش؟ لأنه بدل ما يكون هون عندي بلاسميد سيركولير، هيدا البلاسميد سيركولير فات بقلب الكروموزوم بكتيريا. هيدي الاتش اف ار هلا حتعمل كونجيجيزون مع بكتيريا تانية بس هالمرة اف نيجاتيف. اوكي، هلا انتبهوا لي على شغله. اذا هيدي كانت هون عم تنقل منا وشوي لورا، ترانسفير دون دي برين دي ان، مش الاثنين ما ينتقلوا، برين واحد بينقل en partant de l'origine de transfert يلي هو ال ORT et réplication d'un brin monocaténaire dans la bactérie réceptrice. يعني أنا هيدي حيروح شقفي منها لهون، هيروح معي شوية جنين. أوكي، بعد ما تنتقل هيدي البرين مونوكاتينير حارجع أعمل له هون ريبليكاسيون، وهون حيكفي الريبليكاسيون تبعه عادي. في وفي لا، يعني فيها ترجع تعمل هون ريكومبينيزون وبيرجع بيفوتوا هول الجينات. شايفين البلو؟ هول البلو هن جين من البكتيري مش من البلاسميد تبعها. اوكي، بيعملوا انكوربوراسيون و بهيدي السلول بهيدي البكتيري، بيصير عندي هون بكتيري. هيدي كانت بالاول اف نيجاتيف، الساعه اف نيجاتيف. ليه؟ لانه ما اخذت كل بلاسميد الروج هون شقفي منه، يعني ما اخذت له الجينات تبعه. هيدي الكونجيجيزون بتساعد ننقل جين من البكتيريا مش البلاسميد تبعها. نحن هون درسنا اول طريقه هون هي بتنقل شو؟ البلاسميد، بيخلي تصيروا 2 سيلول اف بوزيتيف، يعني بورتون لو فاكتور دو فيرتيليتي. مدى هون عندي اش اف ار، يعني هي بكتيري كان عندها البلاسميد سيركولير بس عملت ريكومبينيزون وفوتته بقلب الجينوم تبعها، عملت كونجيجيزون مع بكتيري تانية اف نيجاتيف. هالمرة صار في ترانسفير لجين بكتيريان مش للحمرة، هون صار في ترانسفير لجين بكتيريان. اوكي، فخلق عندي هون بكتيري الساعة اف نيجاتيف. ليش؟ لانه ما اخذت هيدي الروج، يعني الجينات تبع البلاسميد، اخذت يا شباب الجين تبع البكتيريا، يعني فراغمون من الجين. كل ما يكون الكونتاكت بين هولي الاثنين بكتيريا اطول، فيها تاخد
كمية جينات منا أكتر. أوكي. لا بكتيري دونوز أوكي رست HFR والبكتيري ريسبتريس سوري رست F نيجاتيف. أوكي. هيدي زيت الصورة اللي قطعت عنا من شوي، لكن بيرجع كمان شرح مفصل لها. À la suite d'un contact entre cellules HFR ou cellules F négatif, l'ADN répliqué à partir du point O est transféré de façon linéaire vers la cellule réceptrice. Plus un gène est loin de O et plus de temps il mettra pour être transféré dans F négatif. يعني إذا أنا هون عندي البلاسميد كل ما تكون الجين بعيدة، يعني هيدي إذا الجين هون بدي وقت أكتر لأنقلها من إذا كانت هون. أوكي. يعني لازم يضلوا دايرين ببعض أكتر كرمال نعمل لها ترانسفير. فلكن إذا أنا حابة أنقل هيدي الجين هون بهيدي بعيد كتير عن هاي السيت، إذا هي السيت ببلش من هون مش من هون، فلكن لازم نقول كل هول لتوصل لهون. كل ما نبعد عن السيت دو ترانسفير بدي وقت أكتر. Si la conjugaison dure longtemps يعني 100 دقيقة sans être interrompue بلا ما تنقطع، une copie de la totalité du chromosome bactérien peut être transférée. إذا ضل كونتاكت بين الدو بكتيري لأكثر من 100 دقيقة نحن فينا ننقل كل هيدا، نعمل كوبي كاملة لكل هيدا الكروموزوم بكتيريان ونعطيه للبكتيري ريسبتريس. الاكزو كونجوغون رجعت عملت لكم هون ديفينيسيون ديتاييه لها. الجينيتيك هي cellule bactérien receveur qui vient de recevoir par conjugaison et intégrer par recombinaison homologue un fragment d'ADN donneur. هي لكن السلول بنسميها الاكزوكونجوغون، هي السلول ريسبتريس اللي تلقت بار كونجوغيزون، مش بلاسميد تلقت شو بيسموه ADN. Par conjugaison une cellule bactérienne HFR يعني يلي عملت intégration للبلاسميد peut transférer une partie ou totalité de son génome à une cellule bactérienne F négative. اوكي. هذا هو الاكزو كونجوغون يا شباب. لكن عندنا 3 انواع. F positive بيكون عندها البلاسميد سيركولار، F نيجاتيف ما عندها البلاسميد يلي خاصو بالفيرتيليتي يعني حامل الفاكتور F. والH FR هن سلول سوري بكتيري F positive، بس بدل ما يكون عندها البلاسميد سيركولار ليبر عملت له انكوربوراسيون بقلب الكروموزوم بكتيريان تبعه. اوكي. هيدي هي بشكل عام. بالنهاية في كاركترستيك لهيدي الكونجوغيزون. أول شيء إنها سبيسيفيك لأنه عندي سلول دوناتريس وسلول ريسبتريس، وسلول دوناتريس بدها تكون عندها حامل فاكتور F ويعني عندها دي بيلي سكسويل. Transfert d'ADN chromosomique suivi de recombinaison est spécifique mais limité en particulier aux espèces gram نيجاتيف مثل الإشيريشيا كولي سالمونيلا بسودوموناس. يعني مش كل السلولات مش كل البكتيريات قادرين يعملوا ريكومبينيزون ويعطوني بكتيريا HFR. عنا الجرام نيجاتيف هن قادرين يعملوا ريكومبينيزون. اوكي. ولا تقدر تعمل كمان كونجوغيزون بده يكون عندها حامل الجين تبع TRA بوزيتيف يلي هي خاصة بالترانسفير دي بلاسميد كونجوغاتيف. اوكي. في عنا ديفيرنسياسيون سكسويل، عندي الاف بوزيتيف والاف نيجاتيف اللي حاملين فاكتور دو فيرتيليتي واللي مش حاملين فاكتور دو فيرتيليتي.
هاي بتخلي يصير في عندي ديفرنسياسيون سكسويل بين الدونور والريسيفر. واخر شي انه هيدي المود دو ترانسفير بدها كونتاكت واباريمون انتر لي دو بكتيري. هيدا بيميزها كتير منيح عن غير بروسيسوس دو ترانسفير. اوكي، لانه بنرجع بنعيد انه هيدا ترانسفير ما حيصير بين الدونور والريسيفر الا اذا صار عندي بون سيتوبلازميك، وهيدا البلون ما بيصير الا اذا سلول دونور لازم يكون عندها دي بيلي سكسويل.